لبسها لبسها مالتك وامشي حافي انت خطيه. يعني تستعسف تنزع مالتك هذاك وتطيل بيبيتك. غير السيس. sorry. حياك الله. ايوه شلونك؟ تعال شوي. خير الحمد لله. اخبارك؟ والله شو تقول للقوات الحشد الشعبي؟ الله يبارك فيهم الحمد لله ويجزاهم الله الف خير ان شاء الله، والف الحمد لله على سلامتكم. هلا بيك هلا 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 هلا. الحمد لله على سلامتكم. حياك الله. شلونك؟ هلا بيك شلونكم؟ على سلامتكم. هاي شنو؟ هلا والله الحجية ما اعرف ما جيرانها ما هاي شنو C4؟ ما لا. لا طرشي. لو ما حد متردد من عندكم. تقول للحشد الشعبي. هلا بك. تكسر علينا سياراتنا على الجراحة الله يسلمكم. اهم شيء دجاجات سالمات غانمات. حجية حجية اهم شيء دجاجات سالمات. منتصرين هلا بيكم. هذا سيد منذر الحيدري. طلعنا وين طلعنا ان شاء الله بطل. قادمون يعني انتصارات الموصل ان شاء الله بتحرير العراق بالكامل ان شاء الله. بوجودكم. شلونكم؟ شو اخباركم؟ الحمد لله على سلامتكم. تقولون للحشد الشعبي. والله يعني شو ليش نجادل؟ الكلام من قلوبكم. والله يعني اذا افتح لك اياه خليه يحكي هسه ما يحكي. والله العظيم. الحمد لله على سلامتكم. حياكم الله. تعبت؟ الحمد لله على سلامتكم. الحمد لله على سلامتكم. حياكم الله.